يلا حجي. نشكر حملة لبيك يا رسول الله الباكستانية، بارك الله على جهودهم الخير، واحنا يعني حيل حيل واقعين وما عندنا والله، يعني وين نبوق النسلب الننب وين نروح، وخلف الله عليهم برمضان وجهودهم الخير، وبارك الله بيهم وما قصروا وفرحونا وبوجه العيد، واحنا حيل واقعين وما عندنا وفقراء لأبعد الحدود، وبارك الله بيهم، بارك الله بجهودهم.